السلام عليكم، تحياتي الاخوان. طلبونا الاخوان شتو قمر الهيسباسات كما كتشوفوا، هاد التبسيط 70 سنتيم، ولكن غنشدوه بطريقة مقلوبة. كنشدو الهيسباسات بحال هكا بهاد الشكل، حنا غنشدوه هكا طريقه مقلوبة ان شاء الله. بهاد الطريقة هكا، بهاد الطريقة هكا. ولكن المهم الاخوان اللي بغاو الطريقة بحال هكا غندير لهم فيديو اخر ان شاء الله بهذه الطريقة العادية. دابا غنديروا الطريقة مقلوبة بحال الاخوان المهم اللي بحال في شي chantier ولا في شي لعيبة ولا في شي 15 يوم ولا 20 يوم ولا مdépanner في شي بلاصة، ممكن يحطوا غير في شي بلايصه بحال هكا ويدير شي لعيبات هنا ويضرب بها ديك 15 يوم ولا 20 يوم ويقدر يهز الحبوب، ما كاينش مشكل. المهم نعطيكم التردد ديال القمر اللي غنشدو عليه ان شاء الله. التردد اللي غنشدو عليه الهيسباسات كما كتشوفوا معنا، نتمنى تبان لكم التردد اللي غنشدو عليه، نعطيه لكم واللي هو 11300 horizontal 30000. هذا هو التردد اللي غنشدو عليه ان شاء الله. الهيسباسات 30 غرام هو هذا كما كتشوفوا، كنتمنى يبان لكم. الطريقة راه ساهل باش يتشد دغيا، ما صعيبش بزاف. المهم كنتمنى يبان لكم هكا، وغادي ما عليك غير تطور، راه بحال الطريقة العادية، الاتجاه العادي بحال هكا، بحال الاتجاه العادي بحال هيك، بحال الاتجاه مقلوب، غير راسك كدور واحد الشيء بحال هكا، بحال هاد الطريقة كتشوف، كدور الراس هتجي طوال الغرب بحال هكا وكتشدو. حنا غنقلبو هكا كما كتشوفوا معنا، راه ما كاين ال signal. ها كنتمنى يبان لكم. وغادي دابا نشدو معنا القمر ان شاء الله، كنتمنى يبان لكم. ها في البلاصة كيشد، ها في البلاصة ها هو طلع ال signal، غير كيدير كتشد، خاصك غير تعرف الاتجاه ديالو فاش كاين ويجي. هذيك الساعة نديرو شي حاجة هنا غير تعرف الاتجاه ديالو ويشد معاك القمر. ها هو ممكن نديرو شي حاجة هنا. بحالو بحال العادي، ها هو مزيان، ها هو 72، ممكن يزيد السينيال 76. ندورو واحد شوي، نديرو نقصو لهادي واحد شوية هنا. هذا مزيان باش نهزوه. كما تشوفوا راه الطريقة راه ساهلة. ها هو راه ساهل تشد، خاص غير تريقلو وصافي. ها هو كما كتشوفوا راه كما كتشوفوا ها هو راه ساهل يتشد، طريقة مقلوبة. ها هو كما كتشوفوا، كنتمنى يبان لكم الطريقة كما كتشوفوا راه مقلوبة. ها هاد الطريقة هكا، بهاد الطريقة هكا كما كتشوفوا مقلوبة، راه كيبقى نفس المدار، نفس المدار، غير كتقلب التبصيل. فاش كدير الدرع هنا ممكن كتردو هنا، والراس كيبقى كيما دورتيه كيبقى. المهم واللي عجبو الفيديو يدير اشتراك في القناة ويخلي واحد j'aime، والسلام عليكم ورحمة الله.